قول الآية. ساور هذا حال تمام خليل. يعني ايه في القرآن الكريم بسم الله سيدنا محمد بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تمام. يعني ايه شوف رأفة ربنا وتواضعه مع جبروته وقوته، ويقول سيكون فيكون، وهو الجبار وهو فوق كل شيء سبحانه وتعالى. سورة البقرة، في أول سورة البقرة آية جاءت الله سبحانه وتعالى وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك الله مكان قال إني أعلم ما لا تعلمون. شفت بقى يعني التواضع بتاع ربنا ان الملائكه كانت بتراجعه، يعني رجعته بكلمه، يعني قالت له ايه؟ قال الملائكه قالت له ايه؟ تمام. اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. تمام. طبعا دي الملائكه دي قاعدين معاه وعارفين صفات الله احسن مننا. تمام. لانه ايه؟ قاعدين تحت العرش او في السماوات زي على حسب الدرجات. تمام. يعني ايه؟ شوف يعني طب انت لو قلت لاخوك الاكبر منك، مش اقول لك مثلا رئيسك في الشغل او ضابط او بتاع او دكتور او مش عارف ايه، لو قلت له بس ليه انت بتعمل كده، ده هيقول لك انت ايش عرفك، انت ايه اللي جابك هنا، امشي اطلع بره. يقول شوف سبحانه وتعالى التواضع. التواضع بتاعه. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا اله الا انت سبحانك انت الواحد الاحد لا اله الا انت الرؤوف الرحيم. يعني بيقول اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء، يعني بيقول انت ما يعني مش عايز اقول له لو سنه بس يقول له يعني انت ما تعرفش ان دي ممكن يعمل، يعني شوف بينكر على ربنا ايه؟ الملائكه بتنكر على ربنا. شوف ربنا اللي ممكن يقول كن يخفيهم خالص، اللي يخفيهم ما يخليش حاجه فيهم. شو سبحان الله. مش الناس الجبارين دي او الناس مش عارف اقول لك ايه، بس دي انا سبحان الله يا اخي اللهم ارزقنا التواضع، اللهم ارزقنا التواضع، اللهم ارزقنا التواضع، اللهم ارزقنا التواضع، اللهم ارزقنا الرحمه. من تواضع لله رفعه، الكبرياء لله. يقول لك من عنده ذره من الكبر ما يخشش الجنه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله ينور يا حاج.